بسم الله، اهلا بيكم في فيديو جديد. صحيح النهارده ناس كتير مننا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ويوتيوب وكل مواقع التواصل الاجتماعي صوت منتشر على ان هو صوت الحوت الازرق. الصوت في الفيديو يبان ان هو مخيف جدا. طبعا هنسمع الفيديو مع بعض دلوقتي او هنسمع المقطع اللي فيه الصوت ده. ظهر في كذا ساحل في ليبيا وفي كذا بلد تانية، واخيرا ظهر في الضبعة يوم 19/12/2019. فهل فعلا ده صوت الحوت الازرق ولا ده صوت حاجة تانية؟ خلونا نسمع الفيديو وبعد كده نشوف التفسير العلمي للكلام ده. الله يعني تبش الخش. طيب بعد ما سمعنا الصوت اللي هو المفروض بيتقال عليه ان هو صوت الحوت الازرق، في صوت تاني اسمه صوت ابواق السماء. انا حابب ان انا برضو اخليكم تسمعوا الصوت ده، وعايزين نحاول نربط الصوتين دول ببعض ونشوف هل فعلا ممكن يكون دوت مش صوت الحوت الازرق وهو الصوت اللي هو ابواق السماء او الظاهرة دي. خلونا برضو نسمع الصوت التاني ده ونشوف مع بعض. طيب مبدئيا كده خلونا نفهم ايه الحوار بتاع الحوت الازرق ده. الحوت الازرق هو تقريبا هو اكبر حيوان موجود على الكرة الارضية. بيكون طوله من 27 ل 33 متر. بيوصل وزنه من 120 ل 170 طن. طبعا لك ان تتخيل 170 ل 170 طن، طبعا رقم كبير جدا جدا جدا. عمره بيبقى من 80 ل 90 سنة تقريبا في البرية، لان هو يعني محدش هيقدر، لو الناس كانت زمان بتصطاده فكانوا طبعا بيقتلوه لان محدش يعرف يجيب دوت حي. الأسباب اللي بتخلي الحوت الأزرق يصدر الأصوات دي، بيكون بيحاول يحافظ على المسافة بينه وبين الأفراد. يعني لو في مثلا حد قدامه أو حاجة أو مثلا سفينة بعيد عنه أو حاجة، بيكون بس من ضمن الأسباب دي أحيانا إن هو بيصدر أصوات عشان بيبقى عايز بس بيحذرك إن أنت تبعد عنه. بيكون في أحيانا معلومات بينقلها ما بين السرب بتاعه وبعضه. وأحيانا بتكون برضو من أسباب الأصوات ديت بيكون دوت يعني حاجة للتزاوج عنده، اللي بينادي الإناث بتاعته عشان التزاوج. بيكون احيانا بيبقى بيحدد مواقع بالصوت دوت، ان مثلا حوت تاني بيسمع الصوت دوت بيحدد موقع الحوت التاني دوت فين وبيقدر يوصل له. وبيحدد بيها برضو احيانا مواقع الفريسة بتاعته هيجيبها منين. عامة معظم المعلومات اللي احنا جايبينها ديت من ويكيبيديا، فهي معلومات موثوق فيها ان شاء الله 100%. طيب ده كده احنا اتكلمنا عن الحوت الازرق بشكل عام. الحوت الازرق لو جاي عايز تعرف هو بيتغذى على ايه، هو بيتغذى على القشريات بشكل عام. وبيتغذى على اللي هو الكريل، ده نوع من انواع القشريات. بيتغذى على حوالي 40 مليون كريل في اليوم الواحد. الكريل ديت يعني حاجة من القشريات في البحر زي الجمبري كده صغيرة، بس بيتغذى على 40 مليون كريل في اليوم الواحد. ده طبعا حسب ويكيبيديا. يعني هو بيحتاج، الإنسان الطبيعي بيحتاج حوالي 2000 سعرة حرارية في اليوم. الحوت الأزرق بيحتاج 1.5 مليار سعرة حرارية في اليوم. سبحان الله لك أن تتخيل. أحيانا الحوت الأزرق بيلجأ إن هو بياكل 90 ضعف الأكل اللي بيحتاجه، لأن هو بيقدر يخزن، يبقى عنده مخزون من الطاقة في جسمه. وعامة العمق اللي هو بيحب ياكل عليه بيبقى تقريبا على عمق 100 متر. ما يقدرش يعني، او هو ما بيطلعش ياكل على سطح المية غير احيانا بالليل بس، انما بالنهار بياكل على عمق 100 متر. ده كده كان تلخيصا معلومات عن الحوت الازرق. خلونا نعرف برضو الظاهرة اللي هي ظاهرة ابواق السماء دي ايه فكرتها او ايه الظاهرة دي. طيب ظاهرة أبواق السماء دي ظهرت أول مرة كانت في بريطانيا في سبعينات القرن الماضي. أول ما ظهرت الظاهرة دي كانت طبعا حاجة غريبة جدا بالنسبة للناس، ناس كتير خافت منها. بعض الناس كانت فاكرة إن هي إشارة من الفضائيين، إن في فضائيين هينزلوا على الأرض، طبعا لأن الفكر ده كان منتشر جدا ساعتها. وفي بعض الناس تانية رجحت إن هي ممكن تكون يعني إشارة لقرب يوم القيامة. لكن مفيش ساعتها أي حد قدر يحدد السبب الحقيقي ساعتها وراء الظاهرة دي. وخلاص يعني الناس تناستها واتسمت ساعتها همهمة ديستول. ده كده كل اللي حصل ساعتها، يعني في سبعينات القرن الماضي ده كده كل اللي وصلوا له. وبعض الناس ساعتها برضو حبت تحط يعني علامة للموضوع ده، وقالت لك ان دي ظاهرة بتحصل بالليل وبتحصل احيانا في النهار الباكر بس. حصلت ساعتها ورجعت تاني في تسعينات القرن الماضي في امريكا الشمالية. ورجعت في 2010 في كندا، ورجعت في 2011 في انجلترا. وبقت ترجع على فترات، يعني بقت ترجع كل فترة في مكان مختلف، وابتدت تبقى ظاهرة متعارف عليها. بعد كده اتسمت ظاهرة أبواق السماء. في طبعا بعد ما الظاهرة دي اتكررت كتير، في طبعا العلماء حاولوا يبحثوا في الموضوع ده. بعض العلماء قالك ان ديت يعني اختبارات او حاجات عسكرية محدش يعرف عنها حاجة، لان ما كانوش قادرين يوصلوا لتفسير. بس يعني معظم الحكومات محدش قالك، يعني مفيش حد قال فعلا ان هي حاجة زي كده.
حتى الدول اللي كان بيظهر فيها الحاجات ديت او الاصوات ديت ما كانتش بتدي تفسير دايما، فده اللي خلاهم يفكروا ان هي حاجة عسكرية. بعض العلماء التانيين اكتشفوا قالك ان كده كده الارض في حالة حركة دايما، يعني يعني علماء الزلازل اكتشفوا ان الارض دايما في حالة اهتزاز حتى لو مفيش زلزال، فممكن تكون في ضعف في قشرة في طبقة الارض هي اللي بتخلي الصوت ده يحصل. وبعض التفسيرات التانية قالت لك ان دوت بيكون بسبب الامواج، لان الصوت دايما بيطلع قريب من المناطق اللي فيها بحار وامواج. قال لك ان الصوت ده بيطلع بسبب الامواج، لما الموجة بتبقى عالية قوي وبتقوم جاية خابطة في قاع المحيط، ده بيخلي الصوت دوت لو الارضية او قشرة الارض في المحيط ضعيفة في المنطقة دي. بعض التفسيرات التانية قالت لك برضو ان هي الموجة لما الموجة بتيجي عالية قوي وبتقوم جاية الموج يعني التطام الموج ببعضه، قوة التطام الموجة طبعا بتبقى في المحيط جوه، الموج بيبقى عالي جدا جدا، فقوة ارتطام الموج ببعضه هي اللي بتسبب ان الصوت ده يظهر. فده كده كانت التفسيرات الوحيدة للظاهرة ديت. لكن برضو لحد دلوقتي مفيش حاجة رسمية طلعت حددت الصوت ده صوت ايه. خلونا احنا دلوقتي معانا صوت حوت متسجل من المحيط، خلونا نسمع صوت الحوت ده، واحنا نقدر نجزم شوية او نقدر يكون عندنا وجهة نظر فهل فعلا الصوت دوت صوت لحوت مثلا كان ماشي وضل طريقه مثلا دخل في البحر المتوسط، ولا هل دوت الصوت دوت مش صوت الحوت وصوت فعلا الظاهرة دي. طيب خلونا برضو نضيف بعض المعلومات السريعة عن الحوت الأزرق. طبعا الحوت الأزرق بالوصف اللي احنا قلناه والحجم والوزن دوت يعني ما انت ما تتخيلش ابدا ان هو يكون من السهل ان هو اصطياده، صعب جدا جدا ان انت تصطاده طبعا. وتتخيل ان هو مع الحجم والوزن دوت بيكون بطيء، بس بالعكس هو سريع جدا جدا. صيادين الحيتان زمان كانوا بيحاولوا يمشوا، يعني بيحاولوا يصطادوه، بس كانوا بيواجهوا صعوبة جدا في ده، لأنه بيكون قوي جدا جدا، ولو كانت المركب أو السفينة اللي هم طالعين يصطادوا بيها يعني مش قوية جدا جدا وما تقدرش لو في حالة الهجوم ان هي تهرب منه او تبعد منه، هو ممكن يكسرها تماما. ودوت كان اتعمل في فيلم قبل كده والحوت دمر سفينة كبيرة. كان في صياد نرويجي هو اللي فكر في الموضوع دوت وقدر ان هو يعمل سفينة مخصصة ان هي تصطاد الحيتان، وكان عامل رماح معينة بقوة معينة، وعاملها ان هي طبعا بتتضرب من مسافات كبيرة بحيث ان لو اي حاجة يبقى هو بعيد عن الخطر. لكن الرماح دي كانت في الاول بتضل طريقها تماما وما كانتش بتقدر تجيب الحوت لان هو كان قوي وسريع جدا. بعد كده تم تعديل الرماح ديت بقت بسرعة أكبر، وابتدى يبقى في محطات لصيد الحيتان في شمال النرويج، كانت محطات معينة لصيد الحيتان. بس تم إغلاق المحطات ديت سنة 1904. وكمعلومة الحيتان الزرقاء من الحيوانات، من أكتر الحيوانات المهددة بالانقراض على وجه الكرة الأرضية، اللي موجود منها أعداد قليلة جدا جدا. كان بعد كده الصيادين كانوا يعني بعد ما كانوا بيواجهوا صعوبة في ان هم يصطادوا الحوت الازرق بسبب قوته وسرعته، كانوا بيصطادوا حيتان تانية زي حيتان العنبر وحيتان اسمها حيتان الصائبة، ديت كانت بتكون اصغر في الحجم واسهل في ان هم يصطادوها. بعد كده الموضوع ما اقتصرش ان صيد الحيتان كان في النرويج، ابتدى الصيد يظهر في ايسلندا وجزر فارو ونيوفيلندا نتيجة ظهور السفن الأقوى، السفن البخارية اللي كانت بتبقى سريعة وقوية جدا وتقدر إن هي تصطاد الحيتان. طبعا انخفض معدل الحيتان بشكل ملحوظ جدا الزرقاء. تم اصطياد في الفترة دي 29,400 حوت أزرق. وكان لازم يكون في نظام دولي يمنع اصطياد الحيتان ديت. سنة 1946 اتحط نظام اللي هو بيمنع التجارة الدولية للحيتان كنوع من انواع اللي خلاص انت مش هتعرف تصدر او تبعت الحوت اللي انت اجزاء الحوت اللي انت استوردته، فمش هتصطاد. لكن النظام ما كانش فعال لان هو ما كانش فيه قوة يعني بترضع الناس ديت وتمنعهم ان هم يعملوا كده. فبعد كده في اللجنة الدولية لصيد الحيتان حظرت صيد الحيتان سنة 1966. والاتحاد السوفيتي ساعتها كان من أكبر الدول اللي بتصطاد حيتان، وساعتها فعلا تم يعني تم ساعتها إيقاف الاصطياد الحيتان في الاتحاد السوفيتي. بس كان عدد الحيتان اللي اصطيدت أو اللي الصيادين اصطادوها في الفترة ديت 330 ألف حوت أزرق. وده طبعا بدوره
خلى الحيتان الزرقاء تقدر تقول ان خلاص بتنقرض. لو كان فعلا ما تمش اصدار الحاجات دي ساعتها او القوانين دي ساعتها، كان الحوت الازرق مش هيبقى موجود خالص دلوقتي. مشكله الحوت الازرق ان هو بيتكاثر ببطء، تقريبا كل سنتين ثلاثه بيولد، او الانثى بتولد واحد بس، فبيكون التكاثر عندهم ببطء جدا جدا. فمن ساعتها محرم اصطياد الحيتان الزرقاء للحفاظ عليها. اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون وضح لكم الظاهرة اللي ظهرت دي وتفاصيل عن الحوت الازرق. لو مش مشتركين في القناة اتمنى سبسكرايب سريع كده وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.